دونك نمشيو دابا النونسيون d'amortissement. النونسيون d'amortissement. دونك كيف كتشوف معايا هنا نونسيون d'amortissement. دابا غنديك لواحد البلاصه باش تعرف شنو هما العناصر سيتادير لي كومبوزون د لامورتيسمون. دابا انا بغيت نصاوب لامورتيسمون، شنو خاصني نكون عارف؟ خاصك تكون عارف 1 2 3 4 5 6 كومبوزونت، خاصك تكون عارفهم. اول كومبوزونت هو لا فالور دوريجين، ولا كنقولوا ليها لا فالور دونطري. وشوف معايا هنا وتبع. اول كومبوزونت باش تصاوب لامورتيسمون، باش تحسبو خاصك تكون عارف لا فالور دوريجين و لا فالور دونطري ديال هذاك الاليمون اللي هو امورتيسابل اللي كاين في لاكتيف ايموبيليزي. شنو هي لا فالور دوريجين ولا لا فالور دونطري؟ قال لك هنا سي ان كو، سي لو كو d'acquisition de l'élément amortissable. فهمتي هنا؟ قال لك هو تكلفة الشراء ديال هذاك الاليمون اللي هو امورتيسابل. كتلقى في لوبيراسيون اشا دو اكيزيسيون دان ماتريال دو ترونسبور مثلا ب 150 الف درهم. داكور، هذيك 150 الف درهم لا كانت اور تاكس، هذاك هو لو كو داكيزيسيون، هذاك هو لا فالور دونطري وهي لا فالور دوريجين ديال داك الاليمون امورتيسابل. فهمتي دابا مزيان؟ وتبع معايا هنا. قال لك لا فالور دوريجين ولا لا فالور دونطري، قال لك هي اي توجور اور تاكس. عقل، ديما من تبغي تحسب لامورتيسمون خاصك تاخد لا فالور دوريجين ولا لا فالور دونطري ديال هذاك الماتريال ولا ديال داك الاليمون امورتيسابل. خاص لا فالور ديالو ولا لو مونطون ديالو يكون اور تاكس، ما فيش تي في، حيت لامورتيسمون لا باز دو كالكول ديالو هو لور تاكس. لور تاكس، عقل عليها مزيان. وها انت غتخطا فيها في ليكزام ولا هذا وغتقول وراه قال لي فلان. الا عطاوك تي تي سي لو مونطون تي تي سي شدو قسمو على 1.2 غيخرج لك لا فالور اور تاكس ديال هذاك الاليمون امورتيسابل. داكور، هذيك هي لا فالور دوريجين ديالو. دونك نمشيو دابا المكون الثاني ديال لامورتيسمون. لو دوزيام كومبوزونت ياك هو لا دوري دو في. لا دوري دو في، هذيك لا دوري دو في ولا لا دوري ديوتيليزاسيون شنو هي؟ قال لك هنا سي اون دوري دو ليوتيليزاسيون نورمال دو ليليمون امورتيسابل. هادوك لي زيليمون اللي قلنا كلهم امورتيسابل اللي كنديروا عليهم لامورتيسمون كيتميزوا بون فالور دوريجين، وكذلك يوسي كيتميزوا بواحد لا دوري دو في، عندهم واحد المدة العيش في الشركة. هذيك مدة العيش خاصك تحترمها. فاش كتفوت كيتولي لا فالور ديال هذاك الماتريال انفير زيرو. داكور، دونك لا دوري دو في سي لا دوري دو لوتيليزاسيون نورمال ديال هذاك ليليمون امورتيسابل، سيتادير شحال المدة اللي يمكن ليا نستعملو في الشركة. تروازيام كومبوزونت شنو هو لانويتي. كنقولوا لانويتي ولا كنقولوا دوطاسيون دامورتيسمون. شنو كيعني هاد الثالث مكون باش نحسب لامورتيسمون؟ اللي هو l'amortissement bien sûr, c'est la valeur de la diminution annuelle de la valeur d'un élément amortissable. قلت لكم قبيله ان اي élément amortissable كل عام كتنقص القيمه ديالو. هذيك لا بارتي اللي نقصت منه في كل عام هي لانويتي. عقل، نعاود باش تتبع معايا باش نرسخها لك في دماغك. والله يرحم لك الوالدين نوطي معايا باش ما نبقاش نعاود. داكور، قلت لكم قبيله ان لامورتيسمون سي اون بيرت ديال واحد لا فالور
ايريفيرسيبل لا رجعة فيها ديال واحد الاليمون اللي هو امورتيسابل ياك. وهذيك لا بيرت ولا هذيك النزول ديال القيمه ديال داك الماتيريال ولا ديال داك الاليمون امورتيسابل كل عام كينزل بواحد القيمه. هذيك القيمه اللي كينزل بها هي لانويتي وهي الدوطاسيون دامورتيسمون، عندهم نفس المعنى. فهمتيها دابا مزيان؟ دونك نمشيو دابا للكاتريام كومبوزونت. ولا قبل ما نمشيو للكاتريام كومبوزونت، هاد لانويتي اللي هي الدوطاسيون دامورتيسمون غنعلمك كيفاش تحسبها الا ما كانش عندك في ليكزارسيس. نورمالمون ما غاتكونش وغيقول لك حسبها. باش تحسبها غنعطيك واحد لا فورمول باش تنوطيها عندك. داكوغ؟ دونك تبع معايا هنا، غنمشيو لهنا. داكوغ؟ دونك هنايا عندي داكوغ عندي اول فورمول بغيتك تنوطيها معايا ديال لانويتي. دونك لانويتي اش كتساوي؟ كتساوي لا فالور دوريجين فوا لو طو فوا ان صغيره. هاد ان صغيره من بعد غنقول لك ديالاش. داكوغ؟ وهاد لانويتي وهاد دوطاسيون اللي قلت لكم دامورتيسمون المده ديالها ما كتفوتش عام. علاش؟ حيت قلت لكم قبيله ان داك الاليمون اللي هو امورتيسابل كينزل بواحد القيمه كل عام. دونك كل عام كتنزل واحد القيمه قيمه هذاك الاليمون اللي هو امورتيسابل اللي هي لانويتي. دونك هاد ان ما كديباسيش عام. دونك اون فوا يا كتكون عام يا كتكون 6 شهور يا كتكون 8 شهور على حساب امتى شريتي داك الماتريال ولا امتى دخل عندك للشركه. حيت كنبدا نحسب هاد ان ولا كنبدا نحسب هاد لانويتي من لا دات داكيزيسيون ولا لا دات دونطري ديال هذاك الماتريال اللي هو امورتيسابل. فهمتي؟ دابا شد معايا ولدي غا لا فورمول في التمارين غادي نبرعك. داكوغ؟ نمشيو دابا هاد لوطو هذا شنو هو؟ لوطو دامورتيسمون هذا سانكيام كومبوزونت باش تحسب لامورتيسمون. لامورتيسمون قلنا عنده اون فالور دوريجين، عنده اون دوغي دو في. داكوغ؟ عنده لانويتي اي اوسي عنده ان طو. كيس كون ابل لو طو دامورتيسمون؟ هو واحد لو طو كنابليكيوه كنطبقوه على لا فالور دوريجين باش نحسبو pour calculer la dotation d'amortissement et aussi pour calculer l'annuité. حيت l'annuité هي الدوطاسيون d'amortissement. متفقين؟ نمشيو دابا لو سيزيام كومبوزونت ديال l'amortissement. عندي خاصك تعرف لو كومول d'amortissement. شنو هو لو كومول d'amortissement؟ C'est la somme des annuités des années. بمعنى الكومول d'amortissement هو المجموعة ديال هاد لي زانويتي اللي حسبتي. ها هو لا فورمول ديالو. كومول d'amortissement هو التوتال ديال لي دوطاسيون دامورتيسمون اللي حسبتي كل عام. بحال دابا مثلا شريتي تليفون في 2016 بغيتي تحسب ليه الكومول دامورتيسمون، هي نورمالمون كل عام غتنقص القيمه ديالو. هذيك كل عام غتنقص القيمه ديالو. ديك القيمه باش غتنقص قلنا هي لانويتي. دونك في 2017 غتنزل القيمه ديالو بواحد المونطون اللي هي لانويتي. 2018 غتنقص القيمه ديالو بواحد المونطون اللي هي لانويتي. 2019 كذلك. انا دابا في 2020 بغيت نحسب ليه الكومول دامورتيسمون، غنشد لانويتي ديال 2016 2017 2018 2019 وديال 2020. هذاك هو الكومول دامورتيسمون. انا عطيتك غير مثال. وعنده ان اوتر فورمول طبقت غير هاد لانويتي لا فورمول ديالها اللي كاينه الفوق عوضتها هدا. دونك الكومول دامورتيسمون هو لا فالور دوريجين ديال داك الاليمون امورتيسابل فوا لو طو دامورتيسمون في هاد ان كبيره. علاش درت لكم الفوق ان صغيره و ان هنا كبيره؟
هاد ان صغيره اللي قلت لكم ديال لانويتي هادي ما كديباسيش عام، ما كديباسيش 12 شهر. باغ كونطخ هادي كديباسي عام، وتقدر تكون اكثر من عام، عامين 3 سنين. كيفاش كنحسبها؟ كنحسبها من لا دات داكيزيسيون اللي دخل عندي. بحال دابا غتحسب التليفون عندك من لا دات شريتيه في 2016، تحسب من 2016 شحال دوز عندك حتى ل 2020. هذاك لو نومبر داني هو باش كتحسب به الكومول دامورتيسمون. فهمتي؟ هادشي خذ غير لا فورمول، هادشي كامل وما تدوخش، هادشي كامل غادي تميتريزي معايا ان شاء الله فشي اكزيرسيس ولا فشي ابليكاسيون ان شاء الله، وما غيكون على الخير. وتبع معايا دابا ديرنيير كومبوزونت غادي نشوفو هو لا فالور نيت دامورتيسمون. دونك شنا لا فالور دوريجين، شنا لا دوغي دو في، شنا لانويتي، شنا لو طو دامورتيسمون، شنا لو كومول دامورتيسمون. ياك دابا غنشوفو لا فينا cinquième composante، la vena اللي هي la valeur nette d'amortissement. شنو هي la valeur nette d'amortissement؟ C'est la différence entre la valeur d'origine et la cumul d'amortissement. هادي هي هادي، ولكن انا غنشرح لك شنو هي لا فينا. لا فينا لا فينا شنو هي؟ هي القيمة شحال كيسوى داك الماتريال دابا. بحال دابا داك التليفون اللي قلت لك شريتيه في 2016 بغيتي تعرف القيمه ديالو، داكوغ، شحال كيسوى دابا في 2020، غتشد لا فالور دوريجين باش شريتيه وغتنقص منه داك الكومول دامورتيسمون اللي امورتيت اللي داك لونسومبل ديال لي زانويتي ولا الكومول دامورتيسمون اللي دوز عندك من 2016 حتى ل 2020. هذيك اللي غتخرج لك هي لا فينا، هي القيمه بشحال ولا كيسوى في 2020. نعطيك مثال اخر باش تفهم. لا فينا هي القيمه بشحال ولا كيسوى داك الماتريال ولا داك الاليمون امورتيسابل في واحد المده اللي انت كدير فيها لامورتيسمون، ولا مثلا بغيتي تبيعو فيها. فهمتي؟ نعاود نشرح لك عاوتاني. لا فينا راه ساهله، بغيتي تحسبها كتشد لا فالور دوريجين ديال هذاك الاليمون امورتيسابل وكتنقص منه الكومول دامورتيسمون. الكومول دامورتيسمون هو لونسومبل دي زانويتي، يعني كتنقص منه دوك شحال ديال لي فالور، شحال القيم اللي نزل بها بارابور لي زاني. داكوغ؟ فهمتي لا فينا مزيان؟ دونك نمشيو دابا تري بيان، نمشيو دابا لاخر بارتي. داكوغ؟ في هاد الدرس، ماشي اخر بارتي في هاد الدرس، بلوتو في هاد اللايف، اللي هو لو سيستيم دامورتيسمون. دابا بعد ما وريتك لي كومبوزونط ملي كيتكون لامورتيسمون، كيفاش نحسب لامورتيسمون، هذا غنوريك شنو هما الانواع، شنو هو لو سيستيم دامورتيسمون.